مشاهدين الكرام، السلام عليكم، عيدكم مبارك، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا والخير والبركة. تفضلوا معايا، رايحين نحضروا اليوم وجبة غير الخضر اللي كانت بقيت لي في الثلاجة، جبتها وحضرت بها هذه الوجبة. كنت استعملت لهنا القرعة، كنت نقيتها مليح كما راكم تشوفوا في الفيديو. زردية كانوا عندي غير حبات برك، 4 حبات بطاطا، حبة بصل وحبة طوماطيش. رايحين نقوا الخضر، نغسلهم مليح ومن بعد نقطعوهم كما راكم تشوفوا في لابلونش دو طرافاي. هذه الوجبه تجي ما شاء الله. راح نقلو كامل الخضر، راح نقدموهم مع البصل محمر وايضا مع اون صوص طوماط. راح تلاحظوا بلي راح نستعمل كميه قليله نتاع الزيت. راح نقلي هذا الخضر، نديرهم صوتي في كميه قليله من الزيت ويجوا طايبين ما شاء الله. بعد ما قطعت كامل الخضر بقات لي الحبه تاع البصل. الا لاحظتوا البصل راه يجي شويه عاصي لداخل، نحيت هذيك القطعه اللي عاصيه نحيتها وقطعت البصل. حطيت الكسرونه على النار وحطيت فيها 2 مغارف كبار تاع الزيت ومغرف كبيره تاع لا مارغارين. فرغت كامل هذيك الكورجيت ورايحين نحمروها غير بالعقل. نقصوا لها النار ونخلوها طيب في غلظه. نزيدوا لها سنينه تاع الثوم باه تجينا بنينه. في المقله حطيت ايضا قيس 3 مغارف كبار تاع الزيت حتى 4 وملعقه كبيره تاع لا مارغارين. وحطيت البطاطا، راح نضيفوا لها شويه تاع الملح ونزيدوا نضيفوا الملح للقرعه. نخلوهم يطيبوا على نار متوسطه، خضر على خضر، نحركوا فيهم كما راكم تشوفوا. نزيدوا نجيبوا كسرونه واحده اخرى نحطوا فيها مغرف كبيره تاع لا مارغارين فقط، ونحطوا الزروديه تاعنا تتحمر فيها. نقصوا لها النار، تقدروا تضيفوا لها سنينه تاع الثوم ونقصوا لها النار وخلوها تتحمر. لهنا زروديه بالخف طابت معنا. بعد ما نحيت الزروديه في نفس الكسرونه حطيت البصل يتحمر في هذيك الزيت ولا لا مارغارين اللي طابت فيها زروديه. زدت له شويه ملح وشويه فلفل كحل، نخليه يتقلى. القرعه بعد ما طابت لي حطيتها في بابي ابسوربون باش يمتصلها هذيك الزيت. طيبنا القرعه وطيبنا الزروديه، البصل راه يتقلى والبطاطا لهنا بعد ما دخلها طياب بلتها بشويه نتاع الزعتر وشويه نتاع الزنجبيل. خليها الزيت تتحمر مليح. في الكسرونه اللي قليت فيها الكورجيت راح نحضر اون صوص طوماط. حطيت 2 سنينات نتاع الثوم اللي كنت قطعتهم في نفس هذيك الزيت، قليتهم شويه وضفت لهم الحبه تاع الطوماطيش. بعد ما قطعتها ضفت لها شويه ملح وشويه سكر لتعديل الحموضه. زدت لها شويه فلفل كحل وشويه زعتر. نخلو لاصوص طوماط تاعنا طيب ونحو البطاطا. بعد ما طابت البطاطا طابت ما شاء الله. وبعد ما طابوا لنا كامل المقادير نروحوا للدغيساج نتاع لاسيت. في الوسط حطيت البصل بعد ما تحمر، ضفت له لاصوص طوماط وزدت حطيت البطاطا زروديه والكورجيت. وهذا هو الطبق نتاعنا، جا ما شاء الله. تقدروا ترفقوا هذه الوجبه بدي بغوشات نتاع الدجاج ولا نتاع الدانت، ولا تخلوها هكذا وجبه بالخضر فقط. شهيه طيبه، شهيتكم في الجنه. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه.